السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنتابع حصة التدريب على القراءة التي بدأناها المرة السابقة لنص Voyage en avion. للتذكير فقط، الحرف المكتوب بالأزرق لا ينطق، والحرف المكتوب بالأخضر لا ينطق أيضا، لكنه يؤثر في الحرف الذي قبله. أيضا هناك بعض قواعد القراءة التي يمكن أن تذكر في حصة بحسب الحالة التي تواجدت فيها، ولا تذكر في حصة أخرى. لذا إذا أردتم التعرف على جميع قواعد القراءة لتتقنوا قراءة الفرنسية بشكل جيد، عليكم متابعة دروس هذه السلسلة بالترتيب لكي لا تفوتوا عليكم شيئا. l'avion, devait. هنا الحرف T لم ننطقه لأنه لا يوجد في الكلمة التي قلنا عليها في الدرس الأول. فغكل. décoller. هنا غ لم ننطقها مع أنها تنتمي للحروف الأربعة فغكل، وقلنا هذه الحروف الأربعة إذا جاءت في الأخير تقرأ. إذن لماذا لم ننطق هنا غ؟ ببساطة لأنها جاءت انديغرام، يعني صوت مكون من حرفين ويعطينا حرفا آخر أو صوتا آخر مستقل بذاته، يعني أن مع غ تنطق إي. à 10h30 à 10h30. j'avais. س لا ينطق هنا لأنه لا يوجد مع حروف فغكل. le cœur. غ تنطق لأنها ضمن هذه الحروف فغكل. serré. في كلمة serré لم تنطق وقرأت إي، لأن القاعدة تقول إذا جاء بعد دو كونسون، يعني حرفان ساكنان متشابهان من الحروف الساكنة لي كونسون متشابهة يقرأ إي. إذن جاءت بعدها اثنان من غ، لذلك يقرأ إي. serré. mais je ne regrettais. إذا لاحظوا أيضا أن هنا قرأناها إي لأن جاءت بعدها اثنان من ت قرأناها إي. regretter. pas d'avoir fait ce voyage, mais je ne regrettais pas d'avoir fait ce voyage. أظن أن الفكرة بدأت تتضح عندكم الآن. س لم تنطق لأنها لا توجد في فغكل. غ تنطق لأنها توجد في هذه الكلمة فغكل، وهكذا. أيضا قرأت إي لأن بعدها حرفان متشابهان ت. أيضا في فواياج كتبت بالأخضر لأننا كما قلنا في الدرس الأول ج إذا جاءت معزولة تقرأ ج، أما إذا كتبنا بعدها تقرأ ج. peu avant le décollage, peu avant
le décollage quand l'hôtesse هنا H لم نقرأه لأنه كما قلت لكم في الدرس الأول الحرف H لا ينطق في الفرنسية. De l'air de l'air recommanda à tous les passagers هنا أيضا E مع S تكون انديغرام كما قلنا مع ER وتقرأ E ES تقرأ E لذلك قلنا les passagers d'attacher leur ceinture. À tous les passagers d'attacher leur ceinture. هنا الأصل في كلمة ceinture تكتب ب E في الأخير يعني بدون S، لكن هنا أضفنا S لكي ندل على الجمع، فوجود هذا الحرف S علامة على الجمع ولذلك لا يقرأ، فقط يكتب للدلالة على الجمع ولكن لا نقرأه. De sécurité je n'étais pas très rassurée. Je n'étais pas très rassurée. Très نطقناها خ لأنه جاء قبلها très. إذا جاء قبلها ك ف ب يقرأ خ. صراحة بحثت عن كلمة لكي تتذكروا هذه الحروف لكنني لم أجد كما في المرة السابقة عندما قلت لكم فركل. هذه الكلمة فقط كتبتها على هذا الشكل كتف ب ولكن لا تعني شيئا. إذا لمن أراد أن يتذكر يمكن أن يتذكر بكتف يعني كتف كتف وب يتذكرها هكذا فقط. ومن وجد منكم كلمة من هذه الحروف الأربعة يمكنه كتابتها في التعليق لكي يساعد الآخرين على التذكر. إذن غ تقرأ خ إذا جاء قبلها ب ف ت ك. L'avion devait décoller à 10h30. كان على الطائرة أن تقلع في الساعة 10:10. J'avais le cœur serré. وكان قلبي مقبوضا يعني أشعر بالضيق. Mais je ne regrettais pas ولكني لم أندم d'avoir fait ce voyage على هذه الرحلة. Peu avant le décollage قبل وقت قصير من إقلاعها quand l'hôtesse de l'air عندما المضيفة recommanda à tous les passagers كانت توصي جميع الركاب d'attacher leur ceinture de sécurité بربط أحزمة الأمان الخاصة بهم. Je n'étais pas très rassurée. لم أكن مطمئنا بما فيه الكفاية. L'avion devait décoller à 10h30. J'avais le cœur serré. Mais je ne regrettais pas d'avoir fait ce voyage. Peu avant
le décollage, quand l'hôtesse de l'air recommanda à tous les passagers d'attacher leur ceinture de sécurité, je n'étais pas très rassurée. L'avion devait décoller à 10h30. J'avais le cœur serré. Mais je ne regrettais pas d'avoir fait ce voyage. Peu avant le décollage, quand l'hôtesse de l'air recommanda à tous les passagers d'attacher leur ceinture de sécurité, je n'étais pas très rassurée. إلى هنا تنتهي حلقة اليوم. لا تنسوني من صالح الدعاء وإلى حلقة أخرى بإذن الله.